قبل ما احكي لكم الحكايه واللي خسرتني عشين ورا بعض وانا مش فاهمه ايه اللي حصل، ولحد الحمد لله ما اكتشفت ايه السبب في المشكله اللي تخلي الزغاليل توصل لبعد 10 ايام وهوب سكته، يعني تموت سكته كده وتنشف معايا. مفيش حاجه، لازم تعرف ان مفيش حاجه من غير سبب. في سبب يا اما استجد يا اما انت عملته يا اما موجود، فهو اللي تسبب في الموضوع ده. حتى لو الحاجه محسوده برضو بيبقى ليها سبب. تمام، عشان نتفق اتفاق. تاني حاجه، في حاجه اسمها تشخيص الحاله اهم من العلاج. يعني مثلا ممكن بنفلور ده مضاد حيوي، وفي كوليبريم ده مضاد حيوي، وفي تايلوزين ده برضو مضاد حيوي. بس امتى استخدم ده واستخدم ده واستخدم ده، ده اللي انا برضو هقول لكم عليه. اللي حصل ان في احد المتابعين اسمه محمود شوقي. محمود شوقي دوت يا عيني كل ما يجيب حمام يطيره ويضيع منه، فانا قلت لا، ايه احنا جدعان قوي ونقف جنبه واديله العش. اول عش هيطلع، كان في عش قبل الزغلول دوت، هو دوت اللي حصل. اول حاجه الزغاليل كانت زي الفل. الاهالي اول حاجه احنا بنشك فيها ان الاهالي حامله مرض فنقلته للزغلول، بس استبعدت النقطه دي لان الاهالي كويسه وبتطير كويس وبتلبي كويس قوي وبتوصل لمرحله بعد ال10 ايام والمكان نظيف، فاستبعدت النقطه دي. تاني نقطه فكرت فيها ان الزغاليل بتسقع، لان الحاله اللي انا شفتها وانا شفان ونهجان نتيجة برد او تنفسي. الاول ما ظهرش في اول عش، ما كانش باين التنفسي دوت، بس انا ساعتها السلاكه اتكسرت فطلعت. ركزوا معايا ما تتوهوش معايا عشان التفاصيل دي هي اللي بنتعلم منها. السلاكه اتكسرت فطلعتهم بره بالليل، فما دخلتهم تاني يوم او بعديها بيوم راحوا نشفوا وماتوا. فانا قلت ممكن يكونوا خدوا برد من السلاكه، ما ادركتش ايه هو العيب الرئيسي يعني، بس كانت حاله باينه ان هو برد. طب انا دفيت المكان كويس، نفس اللي حصل في العش الاولاني ده بقى اللي انا لحقته، يعني ده ادركت المشكله منين وعشان كده لحقت ده، بس ما لحقتش الزغلول التاني. وطبعا يا محمود هديتك موجوده اجلا. هو في حد باصص باصص لك على عش ده، خلي بالك. بس لا، هديتك موجوده، وممكن يكون ربنا شايلك الاحسن. يعني ممكن يكون مش عايز يديك من اي عش، مستني عش سماره عشان يديك منه. فكله خير، كل ما يعمل للخير، ودينا بنتعلم. ايه بقى السبب المشكله؟ اللباد يا شباب، اللباد اللي انا حطيته مؤخرا. طبعا انا كنت حاطه اللباد معاكم الشهر اللي فات وقلت لكم ده ممتاز في المحافظه على الحصى او البيض من الكسر، وما كانش فيه اي مشكله وما حصلش اي كسر او اي حاجه، لانه هو يعتبر زي كده الياف صناعيه، قطعه قماشه يعتبر. فتجربتي في البيض ممتاز. دي بقى ايه اللي بيحصل فسببت موت الزغاليل عندي؟ نركز بقى وهقول لكم برضو انا ادركت المشكله. طب ما الاجانب بيستخدموه ليه ما عندهمش المشكله دي؟ طلع بقى ان في طواجن مخصصه عند الاجانب بيعملوا ايه بقى؟ فتحات هنا في النص. ليه بقى الفتحات دي؟ تخيلوا التفاصيل دي بيعملوا حسابها ومهمه، وانا ما ادركتش غير بقى اما وقعت في المشكله. طبعا احنا عارفين ان يعني الفضلات بتاعه الحمام لما بيعملها بيعمل السائل والزبل مع بعض. فاللي حصل ان هم لما بيعملوا اللباد بيخلوا فتحات بحيث الرطوبه تنزل من تحت من الفتحات دي. وفي كمان اطباق بلاستيك غير الفخار بيحطوا عليها لباد وبيبقى متفتحه. تمام. ايه بقى اللي حصل عندي؟ اللي حصل عندي ان طبقه اللباد اول 10 ايام ما فيهاش اي خالص زبل، لانه لسه التكوين بتاع الحمام لسه، يعني الاخراج بتاعه بيبقى لسه مش واضح، بس في ميه بتبقى موجود. انا ما خدتش بالي منها، انا شايفه المكان نظيف. اللي بيحصل بقى هي الرطوبه اللي بتحصل نتيجه الزبل بتتراكم، فبيؤدي لبرد من تحت. انا مقفله اهو اتجاه الهواء المباشر، بس اللي بيحصل ان اللباد بيعمل لهم رطوبه او بلل، فيخلي رجلهم يعمل لهم زي كساح او روماتايد كده، فيخلي الزغلول مش قادر يقف على رجله.
فلازم بقى حضرتك سواء حطيت لبات، حطيت قش، حطيت اي حاجة، لازم تتأكد ان المكان اللي عندك اللي تحت الحمام ناشف، والتهوية تيار الهواء المباشر مقفله. تمام. اول بقى ايه قلت يا بنتي هبه يا نهار ابيض ايه اللي انت عملتيه ده؟ مثلا انا بقالي سنتين تقريبا بربي حمام معاكم. القصوص الكبير يعني اللي شغاله حاليا مفيش قص حصل له حاجه، يعني ده فضل ونعمه ورزق من ربنا، ما حصلش حاجه. نادرا ان زغلول يموت مني، نادرا. فان يحصل 20 ونفس البتاع ده اللي خليني ايه اراجع حساباتي ايه اللي حصل. فهو دوت اللي حصل يا جماعه. اللباد في الشتاء يعني ممكن اللباد نستخدمه في الصيف ما يحصلش المشكله دي، لكن رطوبه مع برد مع هواء مع حاجه فيها بلل هي اللي سببت في العشين. عملت ايه بقى؟ جبت فورا اول ما ادركت ادي ده الميكس دوت اللي هو التحديد اللي هو اللي انتوا شايفينه اللي انا حاطاه. بصوا وما شاء الله ادي الزغلول ده، بس ده بقى انا خلاص هذبحه يعني. مش هطلع زغلول واحد وافضل اكبر فيه على الفاضي، مع انه هيطلع بديري جميل يعني. بس خلاص يعني هو معايا زغلولين بعد الفطار بقى ناكل اكلة حمام رضا قوي. عشان كده قلت لكم تشخيص المرض اهم من العلاج. ممكن ان انت تدي دواء غلط ما يطورش من الحالة او يعالج الحالة والحالة تتدهور عندك. وطبعا لو لحقت الحمام في اوله بتقدر تنقذ الزغلول، بالذات الزغلول مناعته بتبقى ضعيفة ما بيستحملش، فعايز عينك تبقى في الاول. والبرد او الروماتايد او الكساح لما يتمكن في الزغلول مهما عملت بيبقى صعب قوي ان انت تعالجه. مفيش مستحيل بس بيبقى مش سهل ان انت تعالجه. طبعا دفيت المكان وفرشت فرشه خشنه، واديت نقطه واحده تايلوزين لمده يومين. واللبات ده انا هحطه فتره البيض بس، لكن فتره الزغاليل هحط تحديد. يا رب اكون فدتكم من خطئي وتجربتي، ودينا بنتعلم.